أنت كمبتدئ على اليوتيوب ربما سمعت بالمحتوى المخصص للأطفال والغير مخصص للأطفال، أو لربما وأنت ترفع أول فيديو لك على القناة ظهر لك خيار: هل تريد تخصيص هذا الفيديو للأطفال أم لا تريد أن يكون هذا الفيديو للأطفال؟ فقمت باختيار أي خيار لا على التعيين، وتعتقد أنه لا يوجد فرق بينهما، أو لربما لا تعرف ما المقصود بهذا الكلام. وفي الحقيقة يوجد فرق كبير بين محتوى الأطفال والمحتوى الغير موجه للأطفال. لذلك سنتكلم عن محتوى الأطفال بشكل عام، وبعض الأشياء التي يجب عليك معرفتها إن كنت تريد تخصيص قناتك للأطفال. أولا، كيف تعرف أن محتوى قناتك للأطفال أم لا؟ طبعا كل شخص هو أدرى بمحتوى قناته وجمهوره المستهدف، لكن سنعطي لمحة عن بعض الأمثلة. مثلا من المحتويات الموجهة للأطفال يكون المحور الأساسي مبني على الأطفال، إن كان أغاني أطفال أو تمثيل أطفال أو قصص للأطفال، أو مثلا تعليم الأحرف والأرقام للأطفال، أو يعني ما شابه ذلك. يكون هذا المحتوى واضح تماما أنه موجه للأطفال، وليس من الضرورة إن لم يتواجد طفل في الفيديو هذا يعني أن المحتوى ليس موجه للأطفال. ربما الفيديو أو المحتوى الذي تقدمه أنت موجه للأطفال، وليس الطفل من يقدم المحتوى. وأيضا إن تواجد طفل في الفيديو ليس من الضرورة أن يكون هذا المحتوى للأطفال. مثلا وأنت تتحدث عن موضوع معين، لكن يوجد إلى جانبك ابنك أو بنتك الصغيرة، لكن موضوع الفيديو لا علاقة له بمحتوى الأطفال، فهنا لا يكون هذا الفيديو للأطفال. فحاول التركيز على هذا الأمر، وقم بتخصيص الفيديوهات بالطريقة الصحيحة. وكما تكلمنا، كل شخص هو أعلم بمحتوى قناته وجمهوره المستهدف، لأنه يوجد أمثلة متعددة ومختلفة، وأنت تخصص قناتك بالطريقة الصحيحة. ماذا لو كان محتوى القناة للأطفال وأنا أتعمد عدم تخصيصه للأطفال؟ أولا، يوجد أنظمة وخوارزميات تكتشف أنه لم يتم تحديد هذا المحتوى بالشكل الصحيح، وسيتم تخصيص المحتوى تلقائيا للأطفال إن كان المحتوى موجه للأطفال ولم يتم تحديده بالطريقة الصحيحة، وسيتم التعامل مع القناة كأنها للأطفال. وثانيا، إن كنت مقيم في الولايات المتحدة الأمريكية ستدفع غرامة 42 ألف دولار بسبب انتهاك أو مخالفة قانون الطفل، ولا أعلم إن كان هذا القانون يطبق في بعض الدول العربية أو في دول أخرى. لذلك قم بتخصيص قناتك أو فيديوهاتك بالشكل الصحيح. هل تعتبر الألعاب موجهة للأطفال؟ طبعا قسم كبير من الألعاب يتم تصنيفها على أنها تستهدف الأطفال، لكن الألعاب تقسم إلى قسمين: قسم للأطفال وقسم ليس للأطفال، على حسب اللعبة التي تلعبها. إن كان فيها قتال ودماء وحروب إلى آخره، هذه تعتبر غير مخصصة للأطفال، لأنه يوجد بها عنف وتؤثر على نفسية الطفل. وأنواع الألعاب الأخرى التي لا تتضمن هذه الأشياء التي تكلمنا عنها تعتبر للأطفال. ما هو عمر الطفل الذي يقصده اليوتيوب؟ نحن إلى الآن نتكلم عن محتوى للأطفال ومحتوى مخصص للأطفال وقنوات الأطفال. السؤال هنا: ما هو عمر الطفل الذي يقصده اليوتيوب؟ يعني كيف أعرف عمر الطفل المحدد في اليوتيوب على حسب المحتوى الذي سأقدمه؟ طبعا عمر الطفل في الولايات المتحدة الأمريكية هو أي شخص يقل عمره عن 13 عام، ويمكن أن يختلف عمر الطفل في بلدان أخرى. عمر الطفل في الولايات المتحدة الأمريكية 13 عام، ويختلف من دولة عربية إلى دولة أوروبية ومن دولة إلى أخرى. أرباح قنوات الأطفال. ربما أنت إن قمت بالبحث عن فيديوهات قنوات الأطفال واطلعت على المشاهدات تكون المشاهدات بالملايين، وتعتقد أن أصحاب هذه القنوات تربح أرباح هائلة، والحقيقة مختلفة تماما. وصراحة بعد تطبيق قانون حماية الطفل في اليوتيوب تم القضاء على قنوات الأطفال بالكامل. تخيل أن تعمل على القناة شهر كامل وترفع فيديوهات بشكل دائم، وفي النهاية تكون الأرباح الشهرية 4 دولار أو 5 دولار. هكذا تكون أرباح شهر بالكامل. طبعا نحن الآن نتكلم عن الأرباح لكي لا تصل إلى مرحلة الربح في القناة بعد مشقة وتعب، وفي النهاية تنصدم في قلة الأرباح. وسبب قلة الأرباح هو ظهور إعلانات مخصصة للأطفال وتتناسب مع الأطفال، وعدم ظهور إعلانات من أنواع أخرى، وأيضا إيقاف ميزة السوبر شات والملصقات العجيبة وميزة الانتساب، فهنا تكون الأرباح قليلة جدا. الميزات التي يتم إيقافها على قنوات الأطفال:
عندما يتم تحديد القناة للأطفال يوجد ميزات يتم إيقافها على القناة وميزات يتم إيقافها على الفيديو. بالنسبة للميزات التي يتم إيقافها على الفيديو، أولا التشغيل التلقائي على الصفحة الرئيسية، البطاقات وشاشات النهاية، العلامات المائية للفيديو، القنوات المنتسب إليها وهي ميزة الانتساب، التعليقات، المحادثة المباشرة، الإشعارات، الإعلانات المخصصة، تشغيل المحتوى في المشغل المصغر، سوبر شات والملصقات العجيبة، الحفظ في قائمة تشغيل والحفظ في قائمة المشاهدة لاحقا. أما على مستوى القناة بشكل عام يتم إيقاف ميزة الانتساب والإشعارات والمشاركات والقصص. جميع هذه الأشياء يتم إيقافها على قنوات الأطفال، فيكون التفاعل ضعيف بسبب إيقاف الميزات المهمة في القناة. كيف أخصص قناتي على أنها للأطفال أم غير للأطفال؟ يمكنك بأكثر من طريقة. أولا تخصيص القناة بشكل عام مع جميع الفيديوهات الموجودة في القناة. ننتقل إلى استوديو يوتيوب وإلى قسم الإعدادات وإلى إعدادات القناة وإلى قسم الإعدادات المتقدمة. من هنا يمكنك تحديد القناة بشكل عام إن كان للأطفال أم غير للأطفال. يتم تحديد الفيديوهات السابقة في القناة والفيديوهات الحديثة. تحدد من هنا جمهور القناة المستهدف بالشكل الصحيح. لكن مثلا ماذا لو كانت قناتك ليست للأطفال ويوجد بعض من فيديوهاتك تعتقد أنها للأطفال وعدد هذه الفيديوهات قليلة؟ كيف يتم تخصيص هذه الفيديوهات بالكامل بضغطة واحدة؟ ننتقل إلى قسم المحتوى. نحدد الفيديوهات التي نريد تخصيصها للأطفال ونضغط على تعديل ونحدد على الجمهور. يتم تحويلنا إلى هنا. نحدد هل هذه الفيديوهات للأطفال أم غير للأطفال، وللحفظ نضغط هنا على حفظ التعديلات. الآن بعد أن قمنا بتحديد جمهور القناة من الإعدادات بشكل تلقائي عند رفع الفيديو على القناة سيتم تحديد الجمهور الذي اخترته أنت. هل هذه الفيديوهات للأطفال أم غير للأطفال؟ يتم تحديدها تلقائيا على حسب الإعدادات التي قمت باختيارها. والآن نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا على المشاهدة. بالتوفيق للجميع.